سبارو original يا جماعة الخير، بإذن الله بإذن الله عن صباغ جروب رح تركب original بإذن الله. تابعوا الفيديو للآخر وشوفوا شو حيصير عن صب، ويا عفو الله. وجيبها إن كنك زلمة جيبه، أكيد للعوينات مش للشاشة. يا جماعة الخير من جبال لعنه، version جديد طبعا، اندرويد، فيسبوك، واتساب، شو بيخطر على بالكم فيها، طبعا واي فاي، وطبعا كاميرا على الاناريه. هذا الشغل بتلاقوه بس عند صباغ جروب. وبنقول لكم اذا بدكم شغل اصلي بدكم تجوا عند الاصلي، طبعا صباغ جروب لتاخذوا احلى شغل باذن الله.